अब मैं तिलावत कलाम पाक के लिए दावत देता हूँ। कारी अनायतुल्लाह अमीन साहब, मुदर्रिस जामिया सल्फिया फैसलाबाद, हमें कुरान पाक की तिलावत सुनाते हैं। कारी अनायतुल्लाह अमीन साहब। تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا
وهو الذي جعل الليل والنهار وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى صدق الله العظيم. ये थे कारी अनायतुल्लाह अमीन साहब, मुदर्रिस जामिया सल्फिया फैसलाबाद, जो तिलावत कलाम पाक से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमा रहे थे। हमारे लिए बड़ी ही सआदत और खुशकिस्मती की बात है कि हमारे इस चक और गांव में